سألت الناس اللي ساكنين على البحر الأبيض المتوسط شو بيعني لكم البحر؟ فجاوبوا يعني بيعني لي بس كون معصب على الاخر، بس اقعد على البحر بنسى كل شيء. الله خلقه التلتين والارض التلت، رواق relax على الاخر. انا بلا البحر بموت، لاني تاقلمت بالبحر. على البر ما بعرف شو اشتغل الا بالبحر. اللي هلا 44 سنة، اذا ما بيجي على البحر بقتل حولي. الساعة 3 الصبح 4 الصبح بدي انزل. بحر هو أنا عندي إياه، هو الدنيا. عندي أكيد ذكريات كتير. جوزي اللي علمني هالمهنة، هو بيتصيد السمك وابنه بيتصيد السمك. قبل ما أفتح المحل أنا جوزي بيعتيش من ورا البحر، كان غطيس، كان يقولوا له الريس. حياتي وروحي وتربية أولادي، لأنه هاي المصلحة اللي أنا ورثوني يا أهلي. كل شيء خلقت بقلبه، أنا البحر خلقت بقلبه. أنا الولد صغير يمكن على البيبي بتسبح عنه. هيدا كان رأي الناس، بس انتو شو بيعني لكم البحر؟